السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الحلقة الثالثة من الدورة التعليمية لتعلم برمجة المايكرو كنترولر عن طريق برنامج فلوكود نسخة 5. الحلقة الماضية تعرفنا على لا فونكسيون روتين كومبوزون وكيفاش نقدروا نخدموا بها باش ناخذوا اون فالور ديال ان بوتونسيوميتر نخدموا بها وسط البروغرام. درنا اون انكريمونطاسيون و ديكريمونطاسيون بار بوطون بوسوار اي بار ديلي في دو بروغرام. الاول ان جو دو لوميير كونترولي بار ان بوطون بوسوار، والثاني انكريمونطاسيون اي ديكريمونطاسيون غراس ان بوطون بوسوار اي غراس ان ديلي. في هذه الحلقة ان شاء الله اللي غادي نخصوها لي زافيشور، غادي نتكلموا على كيفاش نقدروا نخدموا بلي زافيشور، سواء ان افيشور 7 سيغمون اون سول ديجيت ولا بليزيور ديجيت، كيفاش نقدروا نخدموا بلا روتين كومبوزون وشنو هما السلبيات والايجابيات ديالها، وكيفاش نقدروا نحلوا هذوك السلبيات ديالها بواحد لاستيوس اللي غادي نوريكم ان شاء الله في هذه الحلقه. تابعونا. بسم الله. خلال هذه الحلقه هذه ان شاء الله غادي نديروا عده برامج، والبرنامج الاول اللي غادي نديرو هو برونشمون ان افيشور، برونشمون دان افيشور 7 سيغمون سون ديكودور، يعني غادي نخدموا بلا روتين كومبوزون في لا بروغراماسيون ديال الميكرو كنترولر 16 اف 84 باش نخدموا ان افيشور 7 سيغمون اون سول ديجيت ونديرو فيه ان انكريمونطاسيون بار بوطون بوسوار. هاد الانكريمونطاسيون اللي غادي تكون نورمال وغادي نديرو ليها واحد لا موديفيكاسيون باش تكون اكسيليري، يعني كما كتشوفوا معنا ان انكريمونطاسيون نورمال، وإلا درنا المانتين ديال بوطون بوسوار كتولي ان انكريمونطاسيون اكسيليري. اول حاجه كنفتحوا في لوكود نوفو الغوريغرام، نختاروا نفس لابيس اللي درنا ليها البرونشمون في ايزيس 16 اف 84 ا. كما قلنا قبل لا بيرسوناليزاسيون كتبقى اوبسيونيل على حسب كل واحد. غادي نبداو كما العاده بلي زونطري سورتي. اول حاجه سويتش اللي غادي نحولوا لبوطون بوسوار، وغادي نختاروا افيشور 7 سيغمون، نديروا لا بيرسوناليزاسيون بروبريتي اكستيريور، من باسكولي نحولوا لبوطون بوسوار، ومن فيروياج غادي نحولوا لمومونطاني باش يولي عندنا ان بوطون بوسوار. بالنسبه لافيشور بروبريتي اكستيريور تقدروا تختاروا اللون ديال لافيشور سي اوبسيونيل، وهنا غتختاروا واش كاطود ولا انود، يعني مجموعه ديال لي ليد اللي كتشكل لي 7 سيغمون واش عندها انود كومين ولا كاطود كومين. ثاني حاجه غادي نديرو لا كونيكسيون ديال هاد لي كومبوزون. بار ديفو لقينا هنا بور ا بيت 0 هي لا ميم كونيكسيون اللي كاينه في البرونشمون اللي درنا في ايزيس بور ا بيت 0. بالنسبه لافيشور 7 سيغمون عندنا برونشي في بور بي من 0 حتى بيت 6، من 0 حتى البيت 6. بالنسبه للبوان ديسيمال ماشي مشكل، ما غاديش نحتاجوه في هذا البروغرام. والكوما كونيكتي في البور ا بيت 3، بور ا بيت 3. دابا ملي قادينا لا بيرسوناليزاسيون ديال لي كومبوزون ولا كونيكسيون ديال لي كومبوزون غادي نبداو في البروغرام. اول حاجه البوكل كما العاده نديرو لا بوكل ونديرو اون اونطري اللي غادي تخدم لينا في البوطون بوسوار، اون ديسيزيون و واحد لو كالكول اللي غادي نديرو فيه لانكريمونطاسيون، وهاد لا روتين كومبوزون اللي غادي نديرو بها لافيشاج 7 سيغمون اون سول ديجيت. غادي نبداو بلي فاريابل اللي غادي نخدمو بهم وسط البروغرام. في لو ديبي ديال البروغرام غادي نحتاجو فقط دو فاريابل اللي هما البوطون بوسوار اللي التيب ديالو بول عندو دو زيطا، غياخد ليطا ديال البوطون بوسوار بلا ما نديرو ليه الفالور انيسيال ماشي مشكل. ثاني حاجه هي لا فالور او لا فاريابل ديال اللي غتاخد لا فالور اللي غادي تافيشي لنا في لافيشور 7 سيغمون، نسميوها بالسميه اللي بغينا ماشي مشكل. غنخليوها دو تيب اورتي، حيت لا فالور عندنا غادي تفاري فقط من 0 حتى 9، ونديرو لها اون فالور انيسيال اللي هي 0. هاد لا فالور انيسيال هي لا فالور اللي غتاخدها لا فاريابل في لو ديبي ديال البروغرام. ثاني حاجه غادي نبروغراميو هاد لونطري، غادي نديرو في هاد لاكاز هادي لا فاريابل اللي درنا سميناها بي بي ديال البوطون بوسوار. البوطون بوسوار مبرونشي في البيت اونيك 0 في البور ا، دونك غادي نديرو بيت اونيك هنا 0 وبور ا هنا في البور. اوكي. بالنسبه لا ديسيزيون غادي نختارو سي بي بي، كتعني انه سي بوطون بوسوار اكتيف. غادي تكون اون انكريمونطاسيون لا فاريابل اللي سميناها فالور ايكال فالور بلس 1، فالور ايكال فالور بلس 1. هنا غادي نديرو لافيشاج ديال هذيك لا فالور في لافيشور ديالنا. غادي نختارو روتين كومبوزون كليك دو فوا، نختارو لي 7 سيغمون
ونختاروا افيشي شيفر. في لا بروميير كاز اللي فيها فالور غادي نختاروا لا فاريابل فالور. الثانيه هذه خاصه بالبوان ديسيمال، الا عطينا 0 غادي يكون البوان ديسيمال اللي هو هذا شاعل، الا عطيناها 1 غادي يكون، الا عطيناها 0 غادي يكون ديزاكتيفي يعني طافي، الا عطيناها 1 غادي يكون شاعل. ماشي مشكل، كي 0 كي 1 حنا ما عندناش اهميه في هذاك البوان ديسيمال. الان غادي نديرو بلاي ونشوفو البروغرام ديالنا. كما كتشوفو كليكينا دارت اون انكريمونطاسيون ولكن بواحد لا فيتاس كبيره ما قدرناش نشوفوها. باش نحلو هذا المشكل هذا غادي نديرو واحد الفريناج هنا غراس اون ميني بوكل، وغادي نديرو هنا ديسيزيون سي بي بي اي توجور اكتيف، ونكوبيو نفس لونطري اللي هنا كونترول سي، كليكو في هاد لا بوزيسيون حتى يبان لينا الفليش هنا مباشره قبل لا ديسيزيون، كونترول في اللي هي كولي، وغادي نديرو بوان جونكسيون قبل لونطري وروتور بوان جونكسيون في لا ديسيزيون كوتي وي، يعني سي لو بوطون بوسوار اي توجور اكتيف غادي يرجع لنا البوان جونكسيون، وغادي يبقى يرجع لهاد البوان جونكسيون طونك لو بوطون بوسوار اي اكتيف حتى نرولاشيو البوطون بوسوار غادي يخرج من لا بوكل ويمشي يدير لنا لافيشاج هنا غراس هاد لا روتين كومبوزون. نشوفو الان ملي كنرولاشيو البوطون بوسوار كنلقاو لانكريمونطاسيون مافيشيه في لافيشور. الا بغيتو لافيشاج يدار مباشره من بعد الكليك تقدروا ديروا كونترول اكس هنا الروتين كومبوزون اللي هي كوبي وتدخلوها تحطوها مباشره ابري لانكريمونطاسيون، يعني قبل ما ندخل لهاد البوكل هذا ديال البوطون بوسوار نكليكيو على بلاي ونشوفوا الان، يعني كتشوفوا مباشره من بعد الكليك قبل ما نرولاشيو كتكون لانكريمونطاسيون. هذا فيما يخص لانكريمونطاسيون لافيشاج ديالها في لافيشور. باش نحصلوا على هذيك لافيشاج اولا هذيك لانكريمونطاسيون اكسيليري في لو مانتيان ديال البوطون بوسوار غادي نحتاجو اننا نديرو واحد لا موديفيكاسيون. غادي نحتاجو دي فاريابل اخرين، واحد لا فاريابل اللي غادي نسميوها كونتور وغادي تكون دو تيب اونتي، حيت غتكون فيها دي فالور اللي هما كبار تقدر توصل حتى ل 5000 اولا 6000. نديرو لها اون فالور انيسيال 0 اللي غادي تاخدها في الديبي ديال البروغرام، وغادي نحتاجو اون اوتر فاريابل دو تيب بول، يعني عندها دو زيتا اما 1 اما 0، وغادي تعرفوا علاش غنحتاجوها. غادي نسميوها مثلا انكريمونطاسيون فيتيس اي ان سي ار تيري فيت، ليطا انيسيال غتاخد 0 لو تيب قلنا بول. هنا غادي نديرو اون انكريمونطاسيون في هذاك لا فاريابل كونتور اللي درنا، كونتور ايكال كونتور بلس 1. علاش درنا هاد لانكريمونطاسيون هنا؟ يعني هاد الكونتور غتزاد فيه واحد كل مره تعاود هاد لو بوكل هذا او هاد لا ميني بوكل هذيك كل مره تعاودت غادي تزاد لينا واحد هنا. غنحتاجو هاد الكونتور هذا باش نحسبو به واحد سيرتان طون اللي غادي نديرو في لاكسيليراسيون باش نبداو لاكسيليراسيون في لانكريمونطاسيون هنا في لافيشور. يعني مثلا سي هاد الكونتور يكون سوبيريور او ايغال مثلا واحد لا فالور اللي هي 5000 غادي نديرو نبدلو لا فالور ديال هاد لا فاريابل انكريمونطاسيون فيت غادي تولي تساوي 1 بلاص ما كانت تساوي 0 غادي تولي تساوي 1، وغنديرو لا غوميزا 0 ديال لا فالور كونتور غتولي تساوي 0. الان غادي نديرو اون نوتر ديسيزيون من بعدها مباشره سي اي ان سي ار فيت اللي هي خصصناها لانكريمونطاسيون فيتيس، يعني سي لانكريمونطاسيون فيتيس هي اكتيف ايكال 1، وغادي نديرو اون نوتر ديسيزيون يعني الى وصل 5000 دوره اي بوكل تعاود 5000 مره، يعني راه حنا بقينا موركين على البوطون بوسوار وباغيين اون انكريمونطاسيون اكسيليري، يعني غادي تكون هنا انكريمونطاسيون فيت ايكال 1 سي ايكال 1 سي. هنا غادي نديرو طومبوريزاسيون ديال لانكريمونطاسيون بالفيتاس اللي بغينا حنا، يعني غنديرو سي كونتور ايكال سوبيريور او ايكال 1000. اشنو غادي يطرا؟ غادي تكون اون انكريمونطاسيون هنا ديال لا فالور اللي غادي تافيشا ايكال فالور بلس 1، وغادي تكون واحد رينيسياليزاسيون ديال لا فالور كونتور كل مره يوصل 1000، كل مره يوصل 1000 غادي دار لا روميزا 0 ديال الكونتور وغادي دار اون انكريمونطاسيون في لا فالور اللي درنا اللي غادي تافيشا هنا في لافيشور.
وهنا غادي نخرجوا هاد لا روتين كومبوزون وغادي ندخلوها وسط هاد البوكل هذا باش لافيشاج يكون عندنا، حيت الا خرجنا من داك البوكل لانكريمونطاسيون غتكون ولكن ما غيديرش لها لافيشاج. نديروها قبل هاد الروتور بوان جونكسيون هنا، نديرو لها كولي ونديرو بلاي. الا درنا المانتيان كما كتشوفوا كدير لانكريمونطاسيون اكسيليري. الان غادي نحتاجو نديرو واحد لا موديفيكاسيون اخرى، هي لا روميزا زيرو ديال لا فالور اللي كتافيشا اي لا فاريابل كونتور. غناخدو اون اوتر ديسيزيون نحطوها هنا ونديرو فالور سي فالور supérieur à 9. نخرجو لا فونكسيون كالكول فالور غادي تولي تساوي 0، يعني غادي تبدا من عاوتاني من 0. وغادي نحتاجو اننا نديرو لا روميزا زيرو ديال الكونتور اللي درنا، كونتور ايكال 0. وغادي نحتاجو نديرو عاوتاني لا روميزا زيرو ديال لا فاريابل اللي خصصناها لاكتيفاسيون ديال لانكريمونطاسيون ا تري غروند فيتيس، يعني انكريمونطاسيون فيت ايكال 0. يعني الا خرجنا من البوكل كلشي رجع ا 0 حتى نبقاو مكليكين تاني على البوطون بوسوار عاد يبدا السيستيم من جديد. بلاي الانكريمونطاسيون العاديه كتمشي عادي، وإلا بقينا مكليكين كتمشي ا غروند فيتيس وكتعاود من ا 0. انا سبق لي درت لا كومبيلاسيون ديال هذا البروغرام، هو اللي درت هنا في ايزيس كما كتشوفوا. الا بقينا مكليكين انكريمونطاسيون كدار ا فيتاس اكسيليري. الان كما شفتوا معنا درنا بروغراماسيون ديال الميكرو كونترولور باش نحصلوا على هاد لافيشاج بلا لوبسيون او لا فونكسيون روتين كومبوزون اللي هي هذه. كنكليكيو عليها وكنبروغراميو لافيشور ديالنا. نقدروا نديرو نفس لو ريزولطا ولكن بلا هاد لا فونكسيون روتين كومبوزون، غير خصنا نزيدو واحد لو ديكودور اللي غيديكودي لنا اون فالور بينير اللي غادا تخرج من الميكرو كونترولور من ان ماسك دو بور اللي مكون من 4 بيت، وغادي نحولوها لافيشاج ا 7 سيغمون ولا اون فالور ديسيمال اللي غادا تدخل لنا لافيشور وغتافيشي لنا كما كتشوفوا. انا سبق لي درت الشيما قبل كما كتشوفوا خرجنا 4 سورتي اللي غادي يمثلونا لا فالور اللي كدير لها لاكريمونطاسيون اون بينير. كتدخل لهاد الديكودور هذا كتحول لون فالور غراس هاد الديكودور هذا اللي قدروا نافيشيوها في هاد لافيشور 7 سيغمون، يعني كتحول اون فالور ديسيمال وكديكودا في هاد لي سيغمون هادو باش تعطينا هاد لافيشاج اللي كنشوفوا. هاد لا موديفيكاسيون باش نديروها ونخرجوا اون فالور اون بينير، غادي نمحيو فقط هاد لا روتين كومبوزون من هنا، نمحيو هاد لافيشور. ما نقدروا نمحيو لافيشور حتى نمحيو لا روتين كومبوزون اللي مخصصه لهاد لافيشور هذا. يعني الا كليكينا مثلا رجعنا درنا كونترول زد ودرنا اون سورتي، درنا مثلا هنا هاد لافيشور بغينا نسيبريميوه ما غاديش يبغي، يقولك امبوسيبل دو سيبريمي لو كومبوزون، يعني حتى نمسحو كاع لي كومبوزون اللي داروا لي بروغراماسيون ولا اللي دار بروغراماسيون لهاد الكومبوزون اللي كاين في بانو سيمولاسيون، عاد نقدروا نمحيو الكومبوزون في بانو سيمولاسيون. غادي نخرجوا اون سيري دو ليد اللي مكونه من 4 بيت، اي 4 ليد نختاروا الكولور اللي بغينا ماشي مشكل. لا كونيكسيون نحصروا نفس لا كونيكسيون اللي كاينه في شيما في ايزيس، يعني بور بي من 0 حتى ل 3، من 0 حتى ل 3. وغادي في بلاصه الروتين كومبوزون غادي نخرجوا اون سورتي وغادي نحطوها في لا ميم بوزيسيون اللي كانت فيها الروتين كومبوزون قبل باش ما يكون عندنا شي ايرور في البروغرام. وغادي نديروا بور بي في بلاصه لا فاريابل، غادي نديروا لا فاريابل اللي درنا فالور، وغادي نديروها في ان ماسك اللي مكون من 4 بيت اللي في البور بي. هاد لو ماسك هذا غيخرج لنا هاد لا فالور هادي او لا فالور ديال هاد لا فاريابل هادي اون بينير في هاد لي 4 بيت هادو، يعني اون فالور بينير اون 4 بيت. اوكي نشوفوا الان يعني سي لو ميم ريزولطا، غير هو في بلاصه ما نافيشيو ديريكتومون في افيشور 7 سيغمون غادي نافيشيو ان ماسك اللي غادي نحولو من بعد غراس ان ديكودور لافيشاج 7 سيغمون. شنو لافونتاج ديال هاد المساله اللي درنا دابا؟ هي اننا الا كان عندنا ان بروغرام كبير واحتاجينا فيه هاد لي زونطري اولا هاد لي سورتي الاخرين، غنقتصدو في بلاصه ما ناخدو 6 اولا 7 ديال لي سورتي من الميكرو كونترول، خدينا فقط 4
وبرونشيناهم في هاد الديكودور وعطانا هاد لافيشاج هذا. وفي بلاصه ثاني ما نخدموا بهاد الكاطود كومون نبرونشيو حتى هو في ميكرو كونترولور، نقدروا نبرونشيو ديريكتومون على ماس حيت هو كاطود كومون، يعني كاطود يتبرونشا على ماس ديال كاع هاد لي سيغمون هادو. وغادي نقتصدو مثلا هنا عندنا 3 زائد هاد الواحد اللي كنبرونشي فيه الكاطود، يعني اقتصدنا 4 لي بيت في ان سول ميكرو كونترولور. يعني الا كان عندنا دي بروغرام اللي هما كومبليكي وكيحتاجوا بزاف لي زونطري سورتي، هاد البرونشمون غادي ينفعنا. يعني هادو من السلبيات ديال هاد لا فونكسيون روتين كومبوزون بالنسبه لي زافيشور، هي انها كتستهلك لي ريسورس بزاف في ميكرو كونترولور، خصها تبرونشي مع بزاف لي سورتي وبزاف لي زونطري. كيما شفتوا معنا هو نفس البروغرام لاكريمونطاسيون اكسيليرا، ولكن هاد المره بماسك، ولو ريزولطا هو لو ميم. الا درنا بلاي هنا وكليكينا يعني كتشوفوا لاكريمونطاسيون اكسيليري، فقط بدلنا هاد لي سورتي هادو بلاص ما برونشينا لافيشور ديريكت، درنا ليه هاد الديكودور هذا واقتصدنا هاد لي زونطري اولا هاد لي سورتي هادو. هذا فيما يخص الافيشور 7 سيغمون اون سول ديجيت. بالنسبه لبليزيور ديجيت مثلا بالنسبه لهاد السلبيات عاوتاني ديال روتين كومبوزون في ميكرو كونترولور او في لوجيسيال فلو كود باردون، ما نقدروش نديرو لا بروغراماسيون ديال ان افيشور من 2 ديجيت 7 سيغمون 2 ديجيت، حيت ما عندناش هنا ان كومبوزون ديال 2 ديجيت، عندنا فقط اون سول ديجيت وعندنا 4 ديجيت. باش نحلو هاد المشكل هذا كاينه واحد لا سوليسيون كدير نفس الريزولطا ديال هاد لا روتين كومبوزون، ولكن اميليوري شويه في لافيشاج بالنسبه للملتيبليكساج ملي كيكون عندنا بليزيور ديجيت. نقدروا نسدو هاد البروغرام هذا نديرو ليه انجستري. كما شفتوا معنا عندنا الان ان برونشمون ديال ان ميكرو كونترولور 16F88 مع ان افيشور 7 سيغمون 4 ديجيت، برونشيناه ديريكتومون. يعني في لو كود غادي نخدمو لا فونكسيون روتين كومبوزون، وغادي نشوفو لافيشاج اللي غادي يعطينا في هاد لو شيما هذا. نحلو تاني في لو كود 16F 88 اون اونطري، محتاجين ما درنا حتى اونطري، ما غادي ناخدوش اونطري، غادي ناخدو فقط لافيشور 7 سيغمون 4 ديجيت. غادي نديرو ليه لا بيرسوناليزاسيون، تختاروا هنا الحجم ديال لي ديجيت اولا لا كولور، هادشي كيبقى اوبسيونيل ماشي مشكل. غادي نبداو في البروغرام، غادي نديرو اون بوكل، غادي نخرجو 4 فونكسيون ديال لي روتين كومبوزون. غادي نديرو افيشي شيفر، ماشي مشكل نديرو اون فاريابل، غادي نختارو فقط دي شيفر اللي فيكس باش نشوفو داك لافيشاج ملتيبليكسي كيفاش غادي يعطينا في لا روتين كومبوزون، كيفاش غادي يعطينا في داك الحل اللي غادي نبروبوزي عليكم انا بديك لاستيوس اللي غادي نقول لكم. يعني مثلا الشيفر كيعني هو لومبلاسمون ديال الديجيت اللي بغينا نافيشيو فيه. الا درنا 0 ديجيت الاول، 1 ديجيت الثاني، 3 ديجيت الثالث، او 2 ديجيت الثالث و3 ديجيت الرابع. في الديجيت الاول اللي هو 0 غادي نافيشيو مثلا 1 بوان ديسيمال اللي هو هاد النقطه هادي اللي كاينه في كل ديجيت، غادي نعطيوها 0 ماشي مشكل. كوبي كولي شيفر 1 اللي هو الديجيت 2 غادي نافيشيو مثلا 2 ديجيت 3 غادي نافيشيو 3 ديجيت 4 غادي نافيشيو 4. الا درنا بلاي غادي تشوفوا الان لافيشاج كاين 1 2 3 4. ولكن الا درنا لا كومبيلاسيون ودرنا البروغرام في ايزيس ما غاديش يكون عندنا واحد لافيشاج اللي هو هوموجين. غادي نديرو الان التجربه باش تشوفوا لافيشاج كي غادي يكون. غادي نسجلوا البروغرام ديالنا، لا كومبيلاسيون كملات. غادي نمشيو الان للشيما ديالنا، غادي نكليكيو دو فوا ونمشيو للبروغرام اللي درنا في البيرو تيست افيشاج. اوكي، وغادي نشوفوا لافيشاج اش غادي يعطينا. كما كتشوفوا لافيشاج اللي عطانا هنا في لا سيميلاسيون ماشي هو نفس لافيشاج اللي عطانا في ايزيس. ديما هاد لا روتين كومبوزون بروغراماسيون بالنسبه لي زافيشور كيكون فيه مشاكل، خصوصا في هاد لي زافيشور اللي كيكون عندهم بليزيور ديجيت. باش نحلوا هاد المشكل نسبيا غادي نرجعوا للفلو كود وغادي نديروا ان ديلي ديال
15 ملي سكوند ما بين شاك روتين كومبوزون اي ما بين شاك شونجمون ديال الفالور. نعاودو لا كومبيلاسيون ونرجعو باش نعاودو نشوفو الريزولطا تاني في ايزيس. لا كومبيلاسيون كملات، غادي نمشيو لايزيس نشوفو لا ميزاجور ديال البروغرام اللي درنا. اول حاجه غادي نشوفو نفس لا فريكونس اللي غادي تكون في لوكود هي نفسها اللي غادي نديرو لها كوبي وغادي نديرو لها كولي في ايزيس باش ما يكون عندنا حتى مشاكل. بالنسبه لي فريكونس تقريبا 19 ميجا هرتز. لافيشاج تحسن نوعا ما، ولكن ماشي هذاك هو الريزولطا اللي بغينا حنا. باش نحلو هذا المشكل هذا كاينه واحد لاستيوس في لوكود غادي نديرو لا ميم او لو ميم ريزولطا ولكن اميليوري غراس ا لاستيوس اللي غادي نوريكم الان في لوكود. بلاص لهاد لا روتين كومبوزون غادي نحيدوها وغادي نديرو في بلاصتها اون سورتي في ان ماسك. نخرجو مثلا اون سورتي هنا سيري دو ليد كيما العاده بروبريتي اكستيريور غادي نديرو 4 بيت اي 4 ليد هنا. لا كولور اوبسيونيل. لا كونيكسيون غادي نحترمو الكونيكسيون اللي درت انا سبق اللي درتها في شيما في ايزيس. من بعد ما درت لا موديفيكاسيون هنا في شيما في ايزيس زدت هذاك الديكودور، ولكن هاد المره ال اس 47 74 ال اس 47 بلاص 48 اللي درنا قبيله. الا لاحظتو هذا لي سورتي ديالو انفيرسي، حيت هنا غادي ناخدو انود كومين باش نعطيو هنا البلوس لهاد لي ديجيت هادو. في البروغرام باش تجينا ساهله الا عطينا ان اتاكتيفي الديجيت عطينا 0 ديزاكتيفي لو ديجيت. هنا خرجنا لي سورتي مقلوبين يعني انفيرسي، بلاص ما نخرجو 1 غادي يجي حتى لهنا وغادي تانفيرسا غيخرج 0 حيت هذا انود كومين خصك تعطي المواه هنا بالنسبه لي سيغون. نرجعو للفلوكود ونشوفو لا موديفيكاسيون اللي غادي نديرو. قلنا غادي نخرجو اون سورتي اللي غادي نديرو فيها ان ماسك اور بي ماسك من 0 حتى ل 3. غادي افيشيو نفس لي فالور اللي درنا في البروغرام اللي قبل، 0 في الديجيت الاول، 1 الديجيت الثاني، 2 الديجيت الثالث، 3 الديجيت الرابع. اوكي الان بالماد ما درنا لي شونجمون ديال لي فالور خاصنا نديزاكتيفيو وناكتيفيو لي ديجيت باش نحصلوا على داك لافيشاج ملتيبليكسي. هاد القضيه كنت سبق لي شرحتها في حلقات سابقه. كاينه واحد الحلقه درناها خاصه باش تافيشي اون غروند فالور في ان افيشور، وكاينه حلقه خاصه بلي زافيشور باش تحصلوا على داك لافيشاج ملتيبليكسي. اللي ما فهمش مزيان في هاد الحلقه ارجع لهذوك الحلقات اللي غادي ندير لكم الرابط ديالهم في لا ديسكريبسيون تحت لا فيديو باش تفهموا اكثر لافيشاج ملتيبليكسي غراس هاد لاستيوس اللي غادي نوريكم دابا. اول حاجه الا بغينا نافيشيو مثلا لو ديجيت الاول غادي نديزاكتيفو الديجيت اللي كان قبل، حيت ماشي كاع 4 لي ديجيت كيتافيشاو اون ميم طون. شاك ديجيت كيتافيشا في اون فالور بريسيز وكيكونوا لي ديجيت الاخرين ديزاكتيفين. ابري لو شونجمون ديال لا فاريابل كيديزاكتيفي هذوك لي ديجيت وكيتاكتيفي اللي من بعدو والاخرين مازال ديزاكتيفي، وهذا القضيه بحال هكا. غادي نخرجوا اون سورتي هنا البور ا بالنسبه لهذا الشيء من الاخر اللي درنا. عندنا من البور ا بيت 1 حتى لا بيت 4، يعني هنا خصنا نديزاكتيفو البيت 4 نعطيوها 0. بيت اونيك 4 هي اللي كانت قبل هي الاخرى في البور ا نعطيوها 0. ابري لو شونجمون ديال لا فالور غادي نديرو اون اوتر سورتي وغادي نعطيو لا فالور 1 بالنسبه للبيت 1، يعني بغينا هاد لا فالور هادي تافيش لنا في ديجيت نيميرو 1. يعني هاد لا سورتي هادي اللي درنا هنا في البور ا بيت 1 غادي نخرجوها وغادي نعطيوها للديجيت نيميرو 1. ابري ان ديلي غادي نديزاكتيفيو هاد الديجيت هذا نعطيوه 0، نديرو اون اوتر سورتي ابري لو شونجمون ونعطيو البيت الموالي غادي نعطيوه 1. نفس الخدمه بالنسبه لي دو ديجيت اللي باقيين. بيت 2 نعطيوها 0، بيت 3 غادي نعطيوها 1،
بيت 3 نرجعو نعطيوها 0 باش ديزاكتيفا. بيت 4 غادي نعطيوها 1. في لو ديبي ديال البروغرام عطيناها 0 باش ديزاكتيفا، يعني الان غيبقى يتعاود لو بوكل وغيبقى داك لافيشاج ملتيبليكسي بي. الان غادي نحولو لا فريكونس، نرجعو لين فريكونس اللي هي صغيره 1 ميغا كافيه، وغادي نديرو لا كومبيلاسيون البروغرام ديالنا. نديرو لي انجستري، سبق لنا درنا لي انجستري حتى هذا هو اللي سميناه تيست افيشاج. نديرو ليه لا كومبيلاسيون ديالو. وي البروغرام كمل لا كومبيلاسيون ديالو، غادي نديرو فيرمي ونمشيو لايزيس، كليكيو دو فوا هنا ونمشيو بروغرام تيست افيشاج، نشوفو الريزلتا ديالنا هنا. كما كتشوفوا الان ريزلتا بلي زاميليوري، ولكن راه هنا خصنا نقصو لا فريكونس. كما كتشوفوا لا فريكونس هي 1 ميغا، ماشي مشكل. هنا كيبانوا لي ديجيت احسن من لافيشاج القديم اللي درناه بالروا روتين كومبوزون، غراس هذاك لو ديلي وراس هذيك لاستيوس اللي تعلمنا دابا الان في لو كود. هاد لي سورتي هادو وهاد الديلي هذا اللي بيناتهم. بالنسبه لهاد لوبيراسيون هادي نقدروا نديروا بها البروغراماسيون حتى ديال افيشور اللي فيه بليزيور ديجيت، ماشي غير 4، نقدروا نوصلوا مثلا حتى 8 لي ديجيت، بقاو خدامين بنفس لاستيوس. يعني الا بغينا نافيشيو مثلا ان نومبر هنا نديزاكتيفيو هاد لي ديجيت كاملين اولا لي ديجيت اللي كان قبل، ديزاكتيفيو مثلا هذا، نبدلوا لا فالور نافيشيوه هنا، يعني نعطيو هاد لو ديجيت نعطيوه 1 ابري ان ديلي نعطيو لهاد ديجيت 0، نبدلوا لا فالور ونعطيو لهاد ديجيت 1، وغادي هكذا دواليك على حساب كاع لي ديجيت اللي عندنا. انا سبق لي درت واحد البروغرام اللي فيه 8 ديجيت. باش تاخدو ليكزومبل حتى هو بنفس لاستيوس، وغادي نفتحو البروغرام ديالو باش نشوفو نفس لا ميثود على 8 ديجيت. الا كليكينا على بلاي كما كتشوفو لافيشاج هوموجين، مكاينش ان ديكالاج، مكاينش هذاك الطرماش اللي شفنا في البروغرام اللي كان قبل، حتى هو بنفس لا ميثود ديكودور. والبروغرام ديالو هو على الشكل التالي. كما كتشوفوا البروغرام ديالو درنا حتى هو غير بلي سورتي، كاين ان ديلي ما بين شاك شونجمون ديال لا فالور. كنديزاكتيفيو البيت اللي كان قبل، هنا عندنا 8 بيت من 0 حتى ل 7، ديزاكتيفينا البيت 7، درنا لا فالور ديالنا في البور ا في الماسك عطيناه 2، اكتيفينا البيت اللي من بعد. هنا كما كتشوفوا لاكتيفاسيون فيها 0 حيت درنا كاتود كومون، هنا اختارينا لافيشور كاتود كومون، يعني خصك تعطي 0 باش يتاكتيفا الديجيت. ابري لو ديلي كنديزاكتيفيو الديجيت اللي كان قبل، كنبدلو لا فالور ناكتيفيو الديجيت اللي من بعد، وكنكملو بحال هكا في البروغرام حتى نحصلوا على هاد لافيشاج اللي كتشوفوا معنا. هاد لي بوين ديسيمو اللي كتشوفوا هنا درتهم بواحد لا سورتي، كما كتشوفوا البوين ديسيمال السورتي ديالو هو هذا. جيت لهنا البروغرام كما كتشوفوا معنا هنا كاين 4 لي سورتي، الاولى فيها ديزاكتيفاسيون ديال الديجيت اللي كان قبل، الثانيه فيها شونجمون ديال لا فالور في الماسك هنا، الثالثه فيها البوين ديسيمال، الرابعه فيها لاكتيفاسيون ديال الديجيت. وكنبقاو غاديين بحال هكا مع كاع لي ديجيت حتى نحصلوا على داك لافيشاج لي ملتيبليكسي هوموجين اللي كتشوفوا معنا. باش تزيدوا تستافدوا اكثر من لي زافيشور غادي نحط لكم اللين كما قلت ديال واحد 2 حلقات اللي خصتهم لي زافيشور، افيشاج ديال اون فاريابل او اون فالور اللي هي كبيره في ان افيشور 7 سيغمو 4 ديجيت، و كاينه حلقه خاصه بلي زافيشور من افيشور 7 سيغمو حتى الافيشور بليزيور افيشور 7 سيغمون اون سول ديجيت حتى بليزيور ديجيت، كيفاش الاول شنو هو لافيشور، الكومبوزيسيون ديالو، شنو هما الانواع ديال لي زافيشور، وكيفاش نقدروا نبروغراميهم بلوجيسيال في لوكول. كان هذا كل شيء بالنسبه للحلقه ديال اليوم.
كنتمنى نكون ما طولتش عليكم وشرحت هادشي مزيان. ما تنساوش انكم ديروا ابوني لاشين ديالنا في يوتيوب وجيم لاباج ديالنا في فيسبوك. شكرا والى اللقاء.